السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا l'inhibiteur compétitif ولا l'inhibition compétitive. سي تري بيان. الفيديوهات اللي قبل خصوصا الجوج اللي قبل هاد الفيديو هادي مهمين اللي درنا فيهم لي زينيبيتور اللي درنا فيهم لي زيكواسيون دو ميكانيزم. دونك ضروري مهم تفهمهم باش انك تفهم دغيا انا وما غتفهم، ولكن الا شفتهم هما مزيان تكون يعني عندك شي بالتتابع. المهم انديطايو لينيبيتور كومبيتيتيف كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل شفنا لي تيب ديال كل واحد باش يختلف كل واحد على الاخر. دابا غنديطاي غنديرو لي ديتاي. نبداو غنقلبوا على ليكواسيون دو فيتيس اي لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك نجبدو الفيتيس ونطراسيو. هذا هو الدور ديالنا في الانزيمولوجي، نجبدو ديما لي زيكواسيون و نطراسيو. On va suivre la démarche suivante. يعني pour chaque type d'inhibition المهم غنديرو تيب واحد اللي هو l'inhibition compétitive في هاد الفيديو، وغادي تتبعو فيهم كلهم كاع انواع لي زينيبيتور على نفس هاد المراحل باش تراسيو باش تجبدو الفيتيس. المهم دون ليكواسيون اللي هي في ديال الفيتيس كا دو كاتاليتيك قلناها فوا او اس لا كونسونطراسيون او اس كومبلكس او اس. المهم on cherche à remplacer ES. ديما ES تنخدموه وتنعوضوه تنحاولوا نخرجوه يعني تنعوضوه بقيم اخرين. هما دي بارامتر ميزورابل اللي هما بحال اس 0 في ماكس كا ام كا اي اتسيتيرا. هادو تنقدر نجبد القيمه ديالهم عدديا، ولكن او اس ميمكنش. دونك تنحاولوا نقلبوا على او اس انطلاقا من هادو. دونك هو المجهول هذا معروفين. دابا نشوفوا كيفاش غتفهموا مزيان. On cherchera ensuite à transformer l'équation pour la rendre sous forme. المهم دابا نشوفو كيفاش المهم نحولو هاد الفيتيس سو فورم دو ميكانيزم. نكتبو على شكل دو ميكانيزم تاع شوفو الفيديو ديال ليكواسيون دو ميكانيزم وغتفهمو مزيان. المهم من بعد ملي تنجبدو ليكواسيون ديالنا دي دوبل انفيرس تنقادو لا ريبريزونطاسيون دي دوبل انفيرس تا غنشوفوها كيفاش دايره وكيفاش تنقادوها. المهم وفي الاخر on déduira ainsi la nature de l'inhibition. Dans la nature de l'inhibiteur واش كومبيتيتيف ولا كومبيتيتيف، حيت في التمرين البروف ما تيقولكش النوع ديالو، تيقولك حددو نتا، حنا نشوفو كيفاش نحددوه. المهم في هذا الفيديو نديرو كومبيتيتيف et on déterminera la constante KI. نجبدو KI. دابا نوريكم كيفاش نجبدوها، ساهله ماشي حاجه صعيبه. المهم تبعوا معايا مزيان والاطابه غير تبغيو تفهموا مزيان. المهم الانيبيتور كومبيتيتيف، تذكير على التذكير اشنو هو الدور ديالو. الانيبيتور كومبيتيتيف بحال قلتي تيحبس لك البان لونزيم وعندي سبسترا ياك، وتيجي ولكن البلاصه ملي بيلصق السبسترا يعني الساروت فين بيلصق السبسترا في لو سيت تاع لونزيم حتى الانيبيتور عنده نفس هذيك الساروت، يعني تيدابزو بيناتهم شكون اللي يدخل للدار، يعني يدخل لونزيم ولا هو اللي يلصق في ديك البلاصه تيضربوا بيناتهم. هذا علاش نسميوه انيبيتور كومبيتيتيف تما باردون. المهم يعني تيضربوا بيناتهم، كاين تنافس ميا كومبيتيتيف. سي تري بيان. دونك تبعوا معايا نفس المراحل، انتبهوا معايا غير زيكم هادشي مهم. دونك عندي لونزيم بلس سبسترا كومبلكس او اس تعطيني او بلس بي. سي تري بيان. لو هو برودوي بطبيعة الحال لا رياكسيون الاولى تعطيني كا ام اللي كا ام عرفناها في الفيديو اللي قبل اللي هي لا كونستانت دي ديسوسياسيون، يعني لا كونستانت اللي تفرق لك اش تفرق لك او اس. هاد الكومبلكس او اس تفرقوا تضرب دو او اس. انا اس زيرو عندنا كونسونطراسيون انيسيال دو سبسترا. المهم الرياكسيون الثانيه اللي هي لونزيم بلس انيبيتور، يعني لونزيم تيلصق فيه الانيبيتور تعطيني او اي. سي تري بيان. هادي تعطيني كا اي. لا رياكسيون الثانيه تعطيني كا اي. كا اي هي لا كونستانت دو ديسوسياسيون ديال اش ديسوسياسيون ديال يعني التفريق ديال لونزيم مع الانيبيتور، تفرق بيناتهم. هي او اونزيم كونسونطراسيون انيبيتور انيسيال فاش ندير زيرو غنقصد بها انيسيال يعني الاولى. المهم على او اي. سي تري بيان. وثلاثه هادي هي لا هادي لا تيقولوا لها لا رياكسيون دو كونسيرفاسيون ولا ليكواسيون دو كونسيرفاسيون. كل تيب دينيبيتور عنده وحده من هادو. هذا عنده الانيبيتور كومبيتيتيف عنده هادي، يعني تحفظوها تعقلوا عليها.
المهم واخر حاجه هي الفيتيس. ملي تنجبد هادشي هذا كامل تنعوض او اس بالقيمه ديالها كما قلت لكم ك بلس 2 لا ك 2 لا ك 4 اللي تتسمى. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك تلنا مزيان. دابا ندوزو لحوايج اخرين. دابا احنا نوريكم كيفاش نجبدوه. كما تشوفوا معايا لا رياكسيون الاولى تعطيني ك ام اللي عرفنا شناهي ك ام بلا ما نعاود نقول شناهي. انا هاد ك ام نجبد منها او لا كونسونطراسيون دونزيم. داكشي طلمات تنحول او لهاد جي وبتجي ك ام بتضرب في او اس بتبقى بطلع لفوق وبتطيح اس زيرو لتحت. داكشي الماط هي الماط. سي تري بيان جبت او اللي هي ايكالا ك ام اس زيرو او اس. ك اي ايكال يعني في ليكواسيون الثانيه لا رياكسيون الثانيه عطاتني ك اي ليكواسيون ك اي كونستانت ك اي. سي تري بيان ك اي ايكالا او اي زيرو او اي. قلت لكم شنو هي ك اي دابا نعاودها. غنجبد من هاد ليكواسيون هاد لا كونستانت جبدنا او اي غندي او اي بلاص ك اي صافي وبين نجبدها. هاهي او اي ايكالا او في اي زيرو على ك اي. هاهي انا او عندي حسبتها دوكا نعوضها بالقيمه ديالها اللي هي ك ام على اس زيرو في او اس. هي عوضتها بالقيمه ديالها فوا اي زيرو على ك اي. سي تري بيان مزيان بارفيت. غندوز دابا هنا ليكواسيون دو كونسيرفاسيون. كما تشوفوا معايا غنعوض كل سميتو كونسونطراسيون بالقيمه ديالها. لا كونسونطراسيون ديال لونزيم هي ك ام اس زيرو على او اس غنعوضها او اس راه تبقى هي او اس حيت هي اللي تقلب عليها. او اي غنعوضها بالقيمه ديالها. ها هي راه كتبتها، ها هي كتبتها كامله كما تشوفوا معايا. فهنا عندي او اس زائد وعندنا او اس زائد وعندنا او اس. غنعمل ب او اس. او اس او زيرو بطبيعة الحال ايكالا او اس لا كونسونطراسيون دو او اس ك ام على اس زيرو. ها هي ك ام على اس زيرو غنضربها في او اس بطبيعة الحال بلس ان. او اس في ان راه هي او اس باينه ماط بلس او اس في كا ام على اس زيرو. هي كا ام على اس زيرو فوا حتى انا عندي فوا اي زيرو على كا بجوج عندهم او اس. سي تري بيان حتى لهنا مفهوم. دونك ملي جبد انا او اس فسهله سهله ماشي حاجه صعيبه. ها او اس عندي هنا ها او زيرو غنجيب هادشي كامل بين قوسين نطيحو تحت او زيرو. ها هو طيحتو تحت او زيرو. ها او اس هاني جبت او اس تبارك الله عجب الله. دابا غنجيو للربعة اللي هي لا فيتيس ديالي. لا فيتيس ديالي ايكالا ك بلس 2 لا ك كاتاليتيك فوا او اس. غنعوض او اس بالقيمه ديالها اللي هي ك بلس 2 المقام في المقام والبسط في البسطه ديما معروفه في الضرب ك بلس 2 في او زيرو الفوق في البسط هذاك على المقام بطبيعه الحال ان سميتو راه هادشي. ولكن من بعد كيف تولي هاد لا فيتاس هادي شوف كيف تولي. شوف السحر ولا الفوق في ماكس تساوي ولتحت تبدل يعني نقص. علاش تبدل الفوق ولات في ماكس حيت ك بليس 2 في او زيرو قلتها في الفيديوهات اللي قبل سي اون كونستانت اللي كتعطيني في ماكس. وقلت لكم علاش كتعطيني في ماكس ما نعاودهاش انا لان مساله طويله ما نطولوش الفيديو اكثر من هكا. المهم لتحت اش طرا فيه لتحت عملت بكا ام سيغ اس زيرو حيت عندي معاوده جوج مرات. سي تري بيان دونك ان ها هو نحطو هنايا غادي ندير به بلس كا ام سيغ اس زيرو فوا ان بلس اي زيرو سيغ كا اي. سي تري بيان هاني قديت الفيتيس ديالو جبدتها. سي تري بيان دونك كاع هادوك الرياكسيون ديك الهضره راني جبدت في وجبدت او اس. دونك مزيان حتى لهنا مفهوم. دابا ندوزو لحوايج اخرين. هاني نجي دابا وغنحط لا في ديالي لا فيتيس ديالي اللي بحال هكا ديت وغنقارنها مع لا فيتيس دو ميكانيزم اللي شفنا في الفيديو ديال الميكانيزم بوحدو. المهم اللي هي كتساوي ليا في ماكس على ان بلس كا ام سيغ اس زيرو يعني هذا التيموان يعني العاديه. هنا كاينين بيتر كيما نشوفو الفوق اللي هي في ماكس في ماكس بقى الفوق هو الفوق ما تبدلاتش في ماكس. ولكن لتحت اش طرا ان بلس كا ام على اس زيرو. ها هي ان بلس كا ام على اس زيرو مضروبه في ان بلس اي زيرو على كا اي يعني الكا ام تبدلات ولات ان بلس اي زيرو على كا اي. سي تري بيان دونك هادشي سينيفي كو هاد لينيبيتور اللي تنقراوه دابا حنايا اللي هو كومبيتيتيف تيشونجي ليا الكا ام وما تيشونجيش في ماكس. وملي تيشونجي كا ام
فكائم ما تبقاش سميتها كائم، بغينا نبدلو ليها السميه، غنديرو لها ك بريم ام. كام بريم، يلا ها هي كام بريم اللي كتساوي كام فوا 1 بلس اي زيرو على كاي. وهاد كائن بريم غتساوي ليا كائن مضروبة في واحد العدد موجب، يعني بتكون كبيرة. وكائن كما تنعرفوها فهي سي اون كونستانت دو ديسوسياسيون، تتفرق. دونك ملي ولات عندي كائن بريم اللي هي كبيرة، يعني تفرق ما بين لونزيم و السبسترا تزاد. عند كائن خاصة بلونزيم و السبسترا، كون فاهم، يعني تزاد تفريق ما بين لونزيم و السبسترا. ولكن الانهبيتور هو اللي بيولي تيلصق. شنقول كي دايرين، يعني كائن بريم كبر من كائن العادية اللي كان عندي. دونك لافينيتي دو لونزيم بوغ لو سبسترا ديميني، يعني القوة باش يلصق السبسترا مع لونزيم تتنقص. وشكون اللي بيلصق؟ بتكون ليه الفرصق لانيبيتور. الانيبيتور غتزاد عندو، سي تري بيان. المهم عقلو على هاد الهضرة هادي. ان انيبيتور كومبيتيتيف شونج لو كائم مي نشونج با لا في ماكس، ولكن كائم بريم اللي تولي عندي جديدة اللي تبدلات تكون كبر من كائم، يعني السبسترا مبقيش يلصق مع لونزيم بشكل كبير، حيت لافينيتي تنقص تو سامبلومون. يعني لا فيتيس ديالي اللي هي ديال التيموان بتبدل. دونك كنمشيو كيبيض لها باق سحر في ماكس على 1 بلس ك بريم ام على اس زيرو. ما بقاتش ك ام، حيت تبدلات تو سامبلومون ولات ك بريم ام. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. ندوزو دابا نرسمو لي كورب ديالنا بطبيعة الحال اون فونكسيون دو في جديدة ديالي ك بريم ام، وهنا ك بريم ام اش تساوي ورسمها ديالي. كما تشوفوا معايا هادي لا كورب سبسترا بوحدو، هنا سبسترا بلس انيبيتور بجوجهم عندهم نفس الفي ماكس تيمشيو فيغ ان بلاطو، ولكن ك بريم ام اكبر من ك ام كما تشوفوا معايا، كبر منها. سي تري بيان، هنا في ماكس هي في ماكس سور. سي تري بيان. دابا ندوزو للدوبل انفيرس. الدوبل انفيرس اللي تنخدم فيه لا فيتيس ديالي اللي فيها ك بريم ام، وتنشد هاد لا فيتيس ديالي وتندير لها 1 سور في. وفاش ندير 1 سور في فهداك الشيء في ماكس بتولي هي اللي لتحت، وهاد 1 بلس ك بريم ام على زيرو تولي هي الفوق، يعني بتولي تقسم على في ماكس. ايوا انت نشرها قسمها هداك الشيء طلماط غتخرج لك هكا ساهله مالا ماشي صعيبه. وتترسم لا كورب ديالك. لا كورب ديالي حيت هاد 1 سور في راه هي بحال قلتي ا بلس بي بلس اكس، يعني تعطيني دغوات اون دغوات من غريك كاع. المهم كما تشوفوا سون دي دغوات. هاد سبسترا بلس انيبيتور بالليموني كما تشوفوا عطاني موان كاين بريم اللي تكون كبيره. انا موان راه موان واحد ولا موان ثلاثة راه كبر من موان ستة. المهم حنا جيت الموان ما تلفوش. المهم هنا هاد الانيبيتور سول كما تشوفوا معايا بحال قول كاين في موان 3. المهم هنايا موان 1 سور كا ام. المهم انا قلت لك مثال كقيمه. شوفوا الفي ماكس تتقاطعوا فيها، حيت 1 سور في قال 1 سور في ماكس تتقاطعوا فيها عندهم نفس في ماكس. سي تري بيان. دونك كان هذا هو الفيديو ديالنا. الى لقى فيديو قادم اللي غنديرو فيه، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله اللي غنديرو فيه النوتر انيبيتور. دونك الى اللقاء.